طلابنا الأعزاء راح نكمل المحاضرة summary of key models concept normalized frequency variable V is defined as. هنا راح variable frequency ال V تساوي 2 باي A بين قوسين الكل تحت الجذر N1 سكوير ناقصا N2 سكوير الكل مقسوم على لامدا. عندنا ال A تساوي هو الكور راديوس واللامدا تساوي الفري سبيس. ال V 2 باي A اوفر لامدا مضروبة كلها بنيوميريكال ابيرتشر. احنا النيوميريكال ابيرتشر شو تساوي؟ الريفراكتيف اندكس للكور تربيع ناقص الريفراكتيف اندكس للكلادينج تربيع الكل مقسوم تحت الجذر. هنا عندنا total mode number. هنا اقول لك احسب the total node number in multi-mode fiber is given by. هنا الام هو المود نمبر. النصف 2 باي A. احنا الاي عرفناه ان الراديوس على اللامدا الطول الموجي الكل تربيع. احنا الريفراكتيف اندكس تربيع للكور ناقص الريفراكتيف اندكس للكلادينج تربيع. بما انه هذا يساوي لنا نيوميريكال ابيرتشر تربيع. اوكي، فالام تساوي نصف 2 باي A اوفر لامدا. بما انه هذا هو تربيع ويساوي نيوميريكال ابيرتشر دخلناه هنا لان صار هذا كله تربيع. اوكي، فهذا الشيء شو يساوي لنا من القانون السابق؟ يساوي لنا الفي 2 باي A لامدا مضروبه بالنيوميريكال ابيرتشر. هنا 2 باي A لامدا مضروبه بالنيوميريكال ابيرتشر. اوكي، فهذا يساوي بما انه هنا عندنا بس في هذا هنا عندنا تربيع صار في تربيع اوفر 2. الام تساوي نصف 2 نصف هنا باي دي لامدا ان اي الاول سكوير دي اس كور diameter. راح نجي هسه عندنا مجموعة أسئلة. راح نبدأ أول شيء بالمثال الأول. يقول لك هنا calculate the number of modes. يعني شيء يريد الام of optical fiber having diameter 50 مايكرومتر and one refractive index للكور 1.48 والريفراكتيف اندكس للكلادينج 1.46 والطول الموجي 0.82 مايكرومتر. سوليوشن. احنا عندنا الدايمتر دي والريفراكتيف اندكس وعندنا الكور والكلادينج وعندنا الطول الموجي. النيوميريكال ابيرتشر نجي اول ما نجي نطلع المعطيات. هذا احنا عندنا المعطيات ونشوف شنو المطلوب عندنا. مطلوب انه calculate the number of modes، يعني مطلوب من عندنا الام. اول شيء احنا نحسب النيوميريكال ابيرتشر. عندنا ريفراكتيف اندكس مال الكور ماينس ريفراكتيف اندكس مال الكلادينج ذني مربعات والكل ما تحت الجذر. فللكور عوضنا عنها 1.48 سكوير ماينس 1.46 سكوير الكل اندر ذا روت سكوير. النيوميريكال ابيرتشر طلعت عندنا 0.243. انا ايش اريد؟ طلعت النيوميريكال ابيرتشر بس انا اريد النمبر اوف مود. هنا نمبر اوف مودز الام عندنا موجوده ما موجوده هو المطلوبه. عندنا النصف الباي والدي عندنا الطول عندنا مثل ما نقول عندنا الدايمتر والطول الموجود عندنا والنيوميريكال ابيرتشر. بس هنا بهاي الحاله لازم ناخذ بنظر الاعتبار، تخلوها بنظر الاعتبار عندكم طلابنا تساوي الوحدات. خوش، تساوي الوحدات هو اهم شيء. احنا عندنا هنا 50 مايكرو فيصير 50 في 10 ناقص 6. اللامدا 0.28 مايكرو خلينا لها 1.10 to power minus 6 مضروبه طلع النيوميريكال ابيرتشر 0.24 الكل سكوير. طلعت عندنا النمبر اوف مودز 1083 يعني 1083. فمن اجيب لكم بالامتحان يعني جزء مرات اعطيكم النيوميريكال ابيرتشر جاهزه واعطيكم الدايمتر، فانتم اللي عليكم انه بس تطبقون القانون. فشيء سهل ومبسط. فيعني هذا خلوا بالكم انه يجيكم بالاسئله.
هسه نجي للاكزامبل الثاني. A fiber has not normalized frequency V عندنا 26.6 and operation wavelength is 1300 nanometer if the radius of the fiber optics is 25 micrometer. Compute the numerical aperture. يعني منطينا ال V هذا تشوفوها ويريد ال NA. هذا تصير العملية مثل العكسية، بما أنه منطينا ال V 26.6 هاي ال V واللمدة عندنا 1300 نانومتر، فنضربها 1300 multiply 10 to power minus 9 سويناها حولناها بالمتر. احنا قلنا الأهم شيء أن نراعي الوحدات طلابنا. والA هو الراديوس للكور 25 مايكرومتر، فمالتبلاي باي 10 to power minus 6 صار بالمتر. فهسه شغلنا احنا كله بالمتر هنا. زين، نجي الفي عندنا هاي 26.6 2 باي A، هنا ال A 25 10 to power minus 6، اللمدة 1300 multiply by 10 to power minus 9 اجت هنا. فعملية ضرب اعتيادية، يعني تضرب اللمدة بالفي صار هذا طرف، وهذا ال 2 باي A بالنيوميريكال ابيرتشر طرف ثاني، وهذا لنا طرف. احنا عندنا هذا المجهول ويا قيمة فتصير مقسومة، فراح تصير عملية انه يبدأ عليها طرفين ووسطين، والقيمة الموجودة تصير مقسومة على المعلومة، فطلعت عندنا نيوميريكال ابيرتشر 0.220. راح نجي للاكزامبل رقم 3. هذا يمكن الصور جايبه بالامتحانات السابقة. A multi-mode step index fiber with a core diameter 80 micrometer and relative in difference of، يعني منطيك هنا already تغير in the index 1.5% is operation of wavelength is 0.83 micrometer if the core refractive index is 1.4. Estimate the normalized frequency for the fiber and number of mode light. أنا منطيكم إنه multi mode step index fiber 80 micrometer the core for 40 micrometer. هسه راح نجي للحل. هذا الأشياء المعلومة. relative difference يعني الدلتا، الاختلاف بين فراح نجي موجب المعطيات اللي عندنا relative index difference الدلتا انه 1.5% يعني 15%. هذا صارت عندنا 1.5 يعني 1.5%. والويف لينث عندنا منطينا اياه بالمايكرومتر، والكور ريفراكتيف اندكس 1.48. نورمالايز فريكونسي مطلوب من عندنا، والنمبر اوف مودز الان. اول ما نجي نحسب النيوميريكال ابيرتشر، احنا قلنا النيوميريكال ابيرتشر هو ال n1 سكوير ماينس n1 سكوير ماينس n2 سكوير اوفر اول سكوير روت. فعندنا 1.48، هذا عندنا القانون الموجود 1.48. لان عندنا شنو هو، احنا مثل ما نقول المالتي مود عندنا يختلف عن الستيب اندكس، يختلف عن الجراد اندكس. وعندنا احنا شنو الماخذيه هسه نشوفه بال مالتي مود ستيب اندكس. اوكي، يعني الكل التغير نفسه الموجود بالكور. فيقول لك انه عندنا الاختلاف 2 دلتا اوفر هالف، عندنا 2 ملتبلاي بالديفرنس الموجود عندنا هذا relative index وبالN1. هذا القانون الثاني numerical aperture. فطلع عندنا numerical aperture 0.2653. عندنا normalized frequency عندنا 2 باي A over lambda NA. عندنا 40 هو الدايمتر